نفسنا هي أكبر تحدي في حياتنا ممكن نقابله. يعني مهما تحدينا أي حد في الدنيا أو عقبة أو أي شيء، يعني مهما كان جبار أو عملاق، مش هيكون زي التحدي مع نفسنا. انت تتحدى نفسك او انت تتحدى نفسك في اي حاجة انتوا عايزينها، يا نوصل للي احنا عايزينه ونصر عليه ونتحدى الصعاب والمستحيلات مهما كانت. اللي في ايدينا، اللي مش في ايدينا نسلمه لله ونقول يا رب قوينا، ولكن اللي في ايدينا نعمل المستحيل ونعافر مهما كان الثمن، بس بالصح طبعا. هيوقفونا هيوقعونا، ولكن بفضل الله سبحانه وتعالى نقول يا رب. ساعة الرمل نقلبها والوقت بيعد، يتلحق يا ما تلحقش، يتلحق يا ما تلحقيش، الوقت بيجري. عندنا تايم فريم، يعني تارجت وهدف لازم نعمله في وقت زمني محدد، يا نلحق يا ما نلحقش. ولكن نتحدى نفسنا عشان نوصل للي بنحبه واللي احنا عايزينه، عشان هو ده اكبر تحدي في حياتنا. فنقلب الساعة كده ونحدد اهداف لينا ونحاول نوصل لها باي شكل كان، ولكن نعرف احنا مين، نطلع اللي جوانا عشان نعرف احنا عايزين ايه، واحنا ايه هدفنا في الحياة، عشان من غير هدف هنضيع وهنغرق. فلازم يا جماعة نعرف ده، واقلبوا الساعة عشان الوقت بيعد. ربنا يسترها علينا كلنا، يخبط الظالمين في الظالمين، يخرج منهم سالمين. شكرا لكم.